Ok, donc salam alaikum. Donc غادي نحاول نخدموا هذا البروبليم على ديال بيت بوتونسيال. دونك الا درتو هذا البروبليم، دونك بروبليم طوال شي شويه، مي صراحه الا درتو هذا البروبليم غادي تهناو من البيت بوتونسيال كيفاش كتخدم شويه ديال لي بوستولا. اوكي، دونك نبداو اول كيسيون. دونك اوكي. اوكي داكوغ، يلا. دونك الا بغيت نرسم دونك كيما تعودنا ديما، باش كنبغي قبل ما نحل البروبليم كنرسم هاد البوي هذا. دونك question 1, représenter la courbe v de x. Donc الا بغيت نرسم v de x، دونك كنرسم v en fonction de x. هنا عندي la fonction ديالي v de x. Donc قال لي بان v de x est égal à 0 pour x ou la valeur absolue de x entre L ou la inférieure est égale à L sur 2. Ça veut dire que x محصورة بين moins L sur 2 ou L sur 2 كتكون la valeur potentielle est égale à 0. Ok, donc نعتبر أن L هي هذه L sur 2 وهذه هي moins L sur 2. هنا la valeur potentielle كتكون 0. Par contre pour les autres valeurs غادي تكون infini. يعني هنايا l'infini وهنايا عندك l'infini. يعني هنايا عندك une région interdite. Ok, donc هذا كيتسمى ان بوي بحال شي بير بوتونسيال. يعني لا بارتيكول ميمكنلاش توجد من غير هاد لا ريجيون هذه اللي هنايا. هنا فين كاين لا بارتيكول بامكانها تكون. لي زوت ريجيون اللي انترديت. اوكي، دونك مكاين حتى شي احتمال ان لا بارتيكول تخرج من هاد لا ريجيون. دونك هنايا خصني نكتبها دابا بان بسي في هاد لا ريجيون 3 ايت ايكال 0 وهنايا بسي في لا ريجيون 1 ايت ايكال 0. اوكي، دونك كتبقى ليا هنايا بسي في لا ريجيون 2 هنا اللي غادي تكون عندي لا فونكسيون دون. بيان سور فاش يكون بوينت بوتونسيال خصنا ديمونطري بان هاد لا فونكسيون دون سي اون اوند اللي هي ستاسيونير. سا فو دير هي لا سوم ديال اون اوند انسيدونت بلس اون اوند ريفليشي كتعني اون اوند ستاسيونير. دونك هادشي غادي نديمونطريها بليكواسيون ديال شرودينغر. écrire l'énergie. Donc la question الثانيه écrire l'énergie totale E de la particule. Donc l'énergie ديال la particule كنعرفها كتنقسم لجوج. une énergie cinétique اللي هي P au carré sur deuxième plus une énergie potentielle. Ok, donc puisque l'énergie potentielle est égale à 0 dans la région 2, les autres est égal à l'infini. Donc l'expression générale نخليها بحال هكا. On deuxième la question de B. En appliquant le principe de correspondance, donner l'hamiltonien indépendant du temps de la particule. Écrire l'équation de Schrödinger. Ok, donc هنا خصني نخرج l'hamiltonien ونحدد l'équation de Schrödinger. Ok, donc 2B. Donc l'hamiltonien هو اللي كيكوريسبوندي دونك هادي راه سي l'énergie classique حيت هنايا P ماشي opérateur والبوتنسيال ماشي opérateur. Donc à chaque grandeur physique كما كتقول لي البوستولا, à chaque grandeur physique classique on lui correspond un observable. Donc l'observable qui correspond à l'énergie كنسميه l'hamiltonien. Donc هنا غادي يولي un opérateur. Donc dans la représentation x شنو كنعرفوا على P. P كتكتب قلنا اللي عقلتو عليها P باش كنعوضها ب h bar sur i dérivé par rapport à x. C'est bon, donc dans la représentation x, donc on applique le principe de correspondance. Donc on a h bar au carré, h au carré, elle a i au carré, donc somme à la deuxième, dérivé au carré par rapport à x au carré, ديال شي حاجة, donc c'est un opérateur, donc ما عنديش نكتب la fonction هنايا, fois v de x. هنايا v مبقاش سكالير ولا اوبيراتور حتى هو. سي بون، دونك ليكواسيون ديال شرودينغر كتقول لي بان اش ابليكي على واحد لا فونكسيون دون كتعطيني اون فالور بروبر للانرجي فوا نفس لا فونكسيون دون. اوكي، دونك هذه كتسمى ليكواسيون ديال شرودينغر ستاسيونير ولا انديبوندون دو طون. اوكي، دونك نعوض كل حاجه بقيمتها. موا اش بار كاري
sur 2m, psi de prime puisqu'on a l'axe x, donc dérivé partiel dérivé droite, zaïd v de x fois psi est égal à e fois psi. Donc, on dira des simplifications. Donc, كما كنكتبوا حنا l'équation de Schrödinger stationnelle كنكتبوها directement هي 2m على h bar au carré. هنا تجيني e moins v fois psi de x est égal à 0. Donc هذه هي لا فورم اللي كيعجبني نكتب فيها l'équation de Schrödinger. خصني ضروري نكتبها بهاد لا فورم هذه باش ابري نحط لي سوليسيون ديالي حيت هاد لا فورم هي اللي كتعطيني لو تيب ديال لي سوليسيون. دونك هذه كنسطرها نحطها قدام. اوكي دونك هنا بويسك في كي فاريي يعني يقدر يكون كيساوي 0 يقدر يكون كيساوي غير 2 دونك نخليه في دو اكس. غندوز دابا ل 3 قال لي déterminer la forme générale exprimée par des exponentielles des fonctions d'onde solution ديال l'équation de Schrödinger. دونك نحدد لا سوليسيون. دونك هنا كيما قلت لكم بسي بريم دو اكس دونك لا سوليسيون اللي عندي غندير في لا ريجيون 2. دونك غنكتبها غير في لا ريجيون 2 est égal à 2m على h bar carré e moins v قلنا هي تبقى ليا غير e حيت v في هاد لو كا هذا لو بوتونسييل il est nu fois psi de x est égal à 0. اللي سولتك هذا واش بوزيتيف ولا ماشي بوزيتيف دونك هذا راه سي ان فيكتور دونت. اوكي دونك هذا بامكاننا نكتبو على شكل k2 ولا غير k دونك بويسك عندي غير k1 دونك نكتبو k au carré fois psi de x est égal à 0 avec k au carré هو 2m e على h bar carré. اوكي دونك هنايا نعاود نكتب بسي دو اكس ديالي دونك انا عندي بويسك عندي غير بسي وحده دونك بلا ما ندير لا ريجيون 2 est égal دونك فاش كتكتب ليكواسيون كتكتب على هادشي هي اي كا اكس بلس بي اكسبونونسيال ناقص اي كا اكس. سي بون اذا هادو هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون ديال شرودنجر في لا ريجيون 2 واللي كتلاحظوا بان هذه اينوند انسيدون زائد اينوند ريفليشي كتعطيني اينوند ستاسيونير يعني تكون فيها السينوس ولا الكوسينوس هادو هما لي زون ستاسيونير. اذا نزيدو نكمل هنايا دونك قلنا بان لا فونكسيون دوند في لا ريجيون 2 هي هادي كنعرف بان في لا ريجيون 1 في لا ريجيون 3 ايتيغال ا 0 دونك لا ريجيون 1 قلنا ايتيغال ا 0 دونك هنا غادي تكون عندي اون كونديسيون دو كونتينيتي في هاد لي بوين هادو. اوكي دونك بحال عندك لا فونكسيون دوند ديالك هي هادي. اوكي مي هنايا خص تكون عندك ضروري اون كونديسيون دو كونتينيتي مع هاد الزيرو هنا اللي عندك دونك نقطة ديال صفر. اوكي دونك غادي نحاولو نكتبو هاد لي كونديسيون دو كونتينيتي باش نخرجو او بي. دونك écrire les conditions aux limites دونك 4a conditions aux limites. دونك شنو كتقول لي لي كونديسيون aux limites هنا psi de L sur 2 est égal à 0. إذا a exponentielle ik L sur 2 plus b exponentielle ناقص est égal à 0 دونك هذه هي l'équation الأولى. دونك كنعرف بأن psi moins L sur 2 حتى هي est égal à 0. D'accord. Donc إلا درتي psi moins L sur 2 تجيني a exponentielle ناقص k L sur 2 plus b exponentielle plus ikl sur 2. Ok. Donc هذه هما les conditions aux limites. Donc d'abord غادي ندوزو la question B, en déduire une condition sur K. Donc, B, بغيت تلقى une condition sur K. شنو هي la condition اللي كتفيريفي sur K. Condition sur K. Donc هنايا شنو يمكن لي ندير إلا بغيت نخرج A و B. دونك هنا كيبان لكم بأن
كاينه une relation. دونك الا بغيت نخرج هنايا نحاول الفوق غادي نضرب في اكسبونونسيال ناقص اي كا ال والتحت نضرب في الاكسبونونسيال بلس اي كا ال. دونك انا عندي واحد ايكال زيرو. اوكي باش تجيني ا بلس بي اكسبونونسيال موان دو اي كا ال ايكال زيرو، والتحت غادي تجيني ا بلس بي اكسبونونسيال بلس 2 اي كا ال ايكال زيرو. ياك التحت ضربت اكسبونونسيال بلس اي كا ال، وغادي ندير لا ديفيرونس ديال هاد لي زيكواسيون. شنو غادي تجيني بي عامل اكسبونونسيال موان 2 اي كا ال ناقص اكسبونونسيال بلس 2 اي كا ال est égal à 0. اوكي دونك هنايا عندي واحد السينوس غادي يبان ليا. دونك غتجيني جوج اي بي سينوس ديال جوج كا ال est égal à 0. اوكي دونك شنو هي لا كونديسيون اللي يمكن لي نخرج هنا؟ يمكن لي نقول بان السينوس ديال جوج كا ال est égal à 0. وشنو كنعرف على السينوس؟ Sinus, bien sûr, il est égal à 0, ça veut dire que 2KL est égal à un multiple entier de P. Et sinus qui est P, 0P. إذا كاش غتكون كتساوي هي NP على جوج L. دونك هنا كتلاحظ بأن لو فيكتور d'onde il est quantifié تا هو، يعني il dépend بواحد لو nombre N. Ça veut dire que K est quantifié. نحاول نحدد بعدا لي كونستون. دونك قبل ما ندوز لهنا نحاول نحدد لي كونستون ديالي او بي تحتاجهم من بعد. دونك كتبنا لا كونديسيون او ليميت او لا كونديسيون دو كونتينيتي بالنسبه لبسي دو اكس بامكاني نكتب حتى بالنسبه للديريفي دو اكس. دونك اول حاجه بعدا نحاول نخرج ا او بي من هنا من هاد لي دو زيكواسيون. دونك عندي ايكواسيون 1 عندي ايكواسيون 2. دونك الا درتي لا سوم ديال 1 بلس 2 تجيك ا exponentielle IKL sur 2 plus ناقص IKL sur 2 زائد B exponentielle plus IKL sur 2 زائد exponentielle ناقص IKL sur 2 est égal à 0. Bien sûr, هنا تجيني واحد جوج A cosinus KL sur 2 زائد B ولا جوج B cosinus KL sur 2 est égal à 0. Donc il a un multiple juge cosinus KL est égal à 0. A plus B est égal à 0. Ok? Ça veut dire que A est égal à moins B fait le cas là. A est égal à moins B. D'accord? Il est la continuité de la dérivée première. Donc il est la dérivée première. Je nous connais que psi prime au point L sur 2. La région 2 est égale à 0, bien sûr. Au psi prime, le point moins L sur 2, ça y est égal à 0. Donc, ça t'a l'équation A, I, exponentielle IKL, ou la moins IKL sur 2, qui ça x ناقص IKL. Ok. Ou ناقص IKB. exponentielle plus IKL sur 2. Donc on a des dérivés, ou x moins L sur 2. Moins L sur 2. Ou le flou, plus L sur 2. Ou le type moins L sur 2. Donc A, IK exponentielle. Donc on a x L sur 2. ولا درتي الثانيه تعوضها اكس تعوضها بناقص اس سير 2. دونك غتجيني ناقص اي كا ال سير 2 ناقص اي كا بي غادي تبقى اكسبونونسيال هنا تجيك بلس اي كا ال سير 2 تيكال 0. اوكي دونك هاد اي كا مع هاد اي كا تمشي مع الزيرو. هنا عندي عاوتاني اي كا مع اي كا. دونك شنو تبقى لي لي دو زيكواسيون عاوتاني نقربوها للكاد. غتبقى لي ا اكسبونونسيال اي كا ال سير 2 B exponentielle ناقص IKL sur 2 est égal à 0. هنايا A exponentielle ناقص IKL sur 2 ناقص B exponentielle plus IKL sur 2. دونك هنايا إلا درنا بيان سور حتى هنايا إلا درتي لا سوم غادي تلقى نفس القضية. جو بونس نفس لا تجي هنايا نشوف.
اوكي دونك اللي درنا هنايا 1 موان 2. اوكي درتي الفوقانيه ناقص التحتانيه. شنو غادي تجي؟ كتجيك ا عامل اكسبونسيال اي كا ال سور 2 ناقص اكسبونسيال موان اي كا ال سور 2 بلس اولا موان بي تجيني اكسبونسيال ناقص اي كا ال سور 2 والموان مع الموان تجيني هنايا بلس اي كا ال سور 2 est égal à 0. دونك غنمشي ثاني الكوسينوس مع السينوس. دونك نخلي نديرو البلس. دونك إلا درنا البلس تجيني هنايا واحد، لا درنا الموان ياك. فاش درنا الموان الفوقانية ناقص التحتانية ياك، هادشي اللي درنا. تجيني هنايا بلس، يعني هنا تبقى لي واحد الموان هنايا. اوكي دونك إلا درتي الفوقانية ناقص التحتانية وعملتي بناقص بي تبقى لك هنا واحد الموان. هاهي ناقص بي اكسبونسيال هي هادي زائد بي اكسبونسيال هي هادي. اوكي دونك هنا غادي تجيني ا سينوس كا ال سور 2. بيان سور هنا غادي تجيك واحد جوج اي، وهنا واحد جوج اي سينوس كا ال سور 2 est égal à 0. دونك حتى هنايا بيان سور هاد جوج اي ما عندها حتى شي ضا. سينوس يمكنك تعمل بها. دونك شنو تبقى لك؟ تبقى لك ا موان بي est égal à 0. Ça veut dire que a est égal à b. اولا السينوس كا ال سور 2 est égal à 0. دونك انا غادي نخرج لا كونديسيون دو كونتيفيكاسيون من هاد جوج ديال لي كونديسيون اللي تحت فيهم هنايا. دونك هنايا ا est égal à b باش تكون هاد لا سوليسيون. اولا حتى هاد السينوس خصو يكون كي égal à 0. وهنايا الفوق شنو هي لا كونديسيون؟ خص الكوسينوس ديال هذا يكون égal à 0. اوكي دونك عندي اون فيت دو تيب ديال لي زيكواسيون دونت كي بوف اكزيستي. اوكي دونك الا عوضتي في لا فونكسيون دونت ديالك بسي، شنو قلنا بسي؟ قلنا هي ا اكسبونسيال اي كا ال اي كا اكس بلس بي اكسبونسيال ناقص اي كا اكس. دونك الا عوضتي ا ب بي يعني اولا ا بناقص بي تجيك ا عامل اكسبونسيال اي كا اكس ناقص اكسبونسيال ناقص اي كا اكس. دونك هنايا بامكانك تعوض هذه بجوج اي سينوس. دونك تجيك جوج اي ا سينوس كا اكس. دونك هذه هي لا فورم الاولى. اولا الا عوضتي ا بناقص بي شنو غادي تجيك؟ اولا ا بي تجيك ا عامل اكسبونسيال اي كا اكس بلس اكسبونسيال ناقص اي كا اكس est égal à جوج ا كوسينوس كا اكس. دونك هنا عندك اون فيت جوج ديال الشروط اولا جوج ديال لي فونكسيون دوند كي بوف اكزيستي. دونك هنا كنهضروا على لي فونكسيون دوند بير. هنا عندك ان بير، وهنايا لي فونكسيون دوند كيكونوا بير زوجين حيت عندك الكوسينوس. اوكي دونك الا بغيتي تخرج اون كونديسيون كيما قلت لكم على الكا، دونك سوا غادي تقول بان السينوس اولا بسي. شنو قلنا بسي؟ فاش كتكون اكس تيغال ا ال سور 2 دونك قلنا هنا كتكون نول. دونك باش نخدم فاش كتكون دونك سوا غادي تجيك سينوس. دونك سينوس ديال كا ال سور 2 est égal à 0. دونك هذه في الحاله ديال ان بير. دونك اولا حتى نكتبو بعدا لا كونديسيون. الا كان سينوس est égal à 0 ça veut dire que كا ال سور 2 مالو est égal à n fois p. Ok, ça veut dire que Kn est égal à np sur واحد دوني. ok وهذا بإمكانك تسميه واحد. دونك هنا نسميه ك 2 ك، هنا نسميه ك. دونك هنا كتجيك واحد 2 ك شي حاجه اللي هي بير. دونك نسميه واحد ان بي سور ال افيك ان هو هاد 2 ك. دونك هنا في الحاله ديال ان الي بير. اوكي دونك هنا خدمت بالسينوس. وإلا كانت ا كيما قلت لكم ايت ايكال بي، دونك في هاد الحاله غير باش نديستانغيو لو كا هنا ا ايت ايكال بي وهنايا ا ايت ايكال ان موان بي. دونك في الحاله الثانيه الا خدمتي بالحاله الثانيه شنو هي لا كونديسيون اللي عندك؟ دونك عاوتاني عندك بسي ال تيغال سور 2 ايت ايكال 0. ça veut dire que le cosinus ديال كا ال سور 2 ايت ايكال 0. بيان سور ال سور 2 ولا موان ال سور 2 بحال بحال كا ال سور 2. إذن
KL sur 2 est égal à NP sur 2. Ou la KP sur 2. نديروها KP sur 2. غتمشي لك هذه مع هذه غتبقى لك KN هي KP sur L. Ok? هاد K c'est un entier quelconque. C'est bon? Donc هنا عندك donc il a قارنتي هاد les deux formes donc en général donc هنا عندك NP sur L هنا عندك KP sur L donc en général KN كيتكتب عليه شكل ياش donc KN بإمكان نكتبو هو N fois P sur L. Donc هذه هي la fonction ou le vecteur d'onde. Donc خليو هادشي. Ok. Donc d'abord حددت le vecteur d'onde. Bien défini, ne pas confondre la parité de n parité de psi n. Ok. Là, que ces fonctions sont de parité ou symétriques bien définies. Ok, donc bien cosinus et sinus. Normer ces fonctions. On va la norme d'elle. On déduit la condition CK détermine l'énergie totale. Donc, je nous connais l'énergie totale. Je nous la أول حاجة حددت K. Donc, puisque عندي K, بإمكاني نحسب K au carré. شنو هو K au carré؟ هو قلنا N au carré P au carré sur L au carré. اللي هي 2ME على H bar. Ok, donc هذا هو الفيكتور دونت. Donc من هنا l'énergie totale. Donc من هنا يمكن لك تحدد l'énergie totale. Donc هي H bar carré N au carré P au carré sur L au carré مقسوم على 2M. Donc هذه هي l'énergie totale. Donc c'est كتلاحظ بأنها elle est quantifiée. Donc ça y est, elle est quantifiée كتديبوندي بواحد n. Ok, bien sûr n ما يمكنلوش يساوي 0 يعني à partir من الواحد. إذا كان n est égal à 0 تجي l'énergie est égale à 0. Ça veut dire que l'énergie fondamentale est égale à 0. وقلنا بأن les énergies sont toujours positives. يمكنش تكون est égale à 0. Sinon la fonction doit être 0. 1, 2, 5a. Donc c'est un A راح حددنا les fonctions d'onde قلنا بسي n donc حنا سبقنا قبيله التمرين بسي n de x قلنا عندي جوج اي ا سينوس ديال k قلنا هو كيتكتب على شكل n p sur l fois x. Donc هذا هو les fonctions الاول جديد avec n قلنا il est pair. Ok. و لو تيب الثانيه شنو قلنا بسي n de x قلنا هي جوج a cosinus n px sur l avec n هنايا كي داير un pair. Ok, donc هادو هما الاشكال ديال لي فونكسيون دوند اللي عندي. بيان سور الا بغيتي تنورميها خصنا نحسبو لو موديل او كاري. دونك الا بغينا نورميو لا فونكسيون باش نحددو هاد ا هذا خصنا نديرو الموديل ديال لا فونكسيون دوند. دونك سواء نحسبوها دونك هذا هو اللي طلب مني ديتيرميني فونكسيون. اوكي دونك قال لي غير ديتيرميني فونكسيون دوند كوم سا ا سو. اوكي دونك حتى البي عاد قال لي normer ces fonctions. Donc كنعرف هي ديتي لا norme de moins l contre moins l sur 2 plus l sur 2 ديال بسي n au carré ديال x خصو يكون est égal à 1. ok دونك هاد لو كوفيسيون هذا سميه بغيتو تسميها باش ناليجيو لي كريتير غنسميه هو ا بريم ولا ا1 وهذا نسميه هو ا2. اوكي دونك الا خدمتي بلا فونكسيون دوند الاولى شنو غتعطيني؟ دونك تجيني لانتيغرال ديال الموديل ديال a1 au carré sinus au carré np sur lx est égal à 1 dit x. Donc
le module de A1 au carré fois sinus entre moins L sur 2 bien sûr plus L sur 2 de sinus au carré 1PL sur 2 de x est égal à 1. Donc هنايا sinus غادي تحاولوا تلينياريزيوه تحسبوا l'intégrale. Donc غتجيك هي A1 au carré sinus كما قلت لكم تحاولوا تكتبوه d'une forme linéaire ولا تكتبوه en fonction ديال l'exponentielle et θ و تلينياريزيوه. Donc غتجيك هي 2L sur 2 ou le 2L sur 4. Ok, حيت بما ان انا عندي x او السينوس هذا راه سي اون فونكسيون اللي هي بير، دونك كنعرف لي فونكسيون بير بامكاني نخدم هاد لا ريلاسيون هادي. دونك فاش يكون عندك ناقص ا ل ا هي جوج من 0 حتى ل L sur 2 ديال نفس لا فونكسيون. اوكي دونك دابا خصك تحسب لانتيغرال من 0 ل L sur 2. دونك غتحاولوا تحسبوا هاد لانتيغرال غتلقاو بان هادشي اللي عندك هنا راه هو L sur 4. دونك غادي تجيك جوج A1 au carré fois L sur 4 est égal à 1. Donc هنا تختزل لك واحد جوج مع 4 وتبقى ليا A1 plutôt. donc A1 هي racine ديال 2 sur L. donc هذه هي بالنسبة ل A1. بالنسبة ل A2 حتى هي بإمكانك تخرجوها. donc لو كا الثاني غتجيني l'intégrale entre moins L sur 2 L sur 2 ديال A2 cosinus au carré NP sur L fois X ياك ديال X est égal حتى هو 1. هنا واحد الموديل au carré. هنا حتى هنا بإمكانكم تطبقوا لا فورميل حيت هنا الكوسينوس au carré تا هو سي فونكسيون بير. دونك هاد لانتيغرال بإمكاني نزيد نسامبليفيه هو من 0 ل L sur 2 ديال cosinus au carré NP sur L fois X de X est égal à 1. Donc l'intégrale ديال الكوسينوس au carré donc tu vas linéariser باش تحسب l'intégrale. او جو بونس هنايا راه ديجا عطاني لي فورمول. دونك هنا تخدموا هاد لي فورمول حيت ديجا عطاهم لك. قال لك بان l'intégrale ديال الكوس au carré بحال l'intégrale ديال السينوس au carré est égal à 1 sur 4 fois L. ok entre 0 et L sur 2. دونك هنا خصك تبين بعدا ديك 0 L sur 2. دونك خصك تحولو هو قلنا جوج. دونك هنايا لا ريغل عقلوا عليها لا ريغل اونتر موا ا ديال بلوس خص هنا يكون عندك سيميتريك يعني موا ا بلوس ا ديال اون فونكسيون اللي هي بير هذا ايت ايغال هو جوج فوا لانتيغرال اونتر 0 و ا ديال هذيك لا فونكسيون بير. اوكي وإلا كانت لانتيغرال اونتر موا ا بلوس ا ديال اون فونكسيون امبير هذه بلا ما تحسبها ايت ايغال 0. اوكي دونك بإمكانك دير غير الشكل تاع شي فونكسيون مثلا نعطيني شي فونكسيون امبير بحال دونك إلا خديتي مثلا هنايا هادي سي فونكسيون امبير اللي هو لا فالور ابسولو ديال هادو بير هادي بير لا فالور ابسولو ديال اكس. دونك إلا خديتي هاد لانتيغرال مثلا اونتر ا اي موان ا إلا سولتك شنو هو هاد لانتيغرال كنعرفو هو هاد المساحة. دونك هو هاد المساحة هادي زائد هادي. دونك هي اون فيت بحال إلا خديتي هي جوج لانتيغرال اونتر 0 ا ديال لا فونكسيون ديال اكس يعني جوج مرات هاد المساحة هادي. بيان سور إلا خديتي اون فونكسيون بير بحال مثلا اكس اولا ان بير بحال اكس دونك خديتي اكس هذا هو لا فون. دونك إلا خديتي هاد لانتيغرال اونتر موا ا اي ا تعطيك هادي زائد هاد المسافة هادي كنعرف بان هاد لانتيغرال هذا هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف ونفس المسافة. إلا درتي شي حاجة بوزيتيف زائد شي حاجة نيجاتيف عطاك زيرو. اوكي دونك هنا علاش لانتيغرال ديال اون فونكسيون بير ايتيغال ا جوج و لانتيغرال ديال فونكسيون امبير ايتيغال ا زيرو. بيان سور خص يكون سيميتريك يعني اونتر موا ا اي ا ماشي نامبورط كيل فالور. اوكي بحال هنايا عندي موان ال سور 2 حتى ال سور 2. اوكي دونك غنزيد نكمل الحساب هنايا. قال لي بان هذه هي ال سور 4 هادشي اللي عندي هنايا. دونك غتعطيني ا2 شحال تساوي لي. دونك ا2 فين وصلنا هنايا إلا عاودتي حتى هي غادي تجيك راسين 2 sur L بجوج بهم غادي يعطيوني راسين 2 sur L. اوكي وغادي نرجعو نعاودو نكتبو لي دو فونكسيون طون ديالي. دونك فاش كتكون بسي قلنا ان دو اكس فاش كتكون بير كتعطيني راسين 2 sur L
fois sinus ديال npx sur L, هنا n paire, ou là, si n de x est égal à racine 2 sur L cosinus npx sur L, on a n impair. C'est bon, donc à deux juge les fonctions d'onde qui peuvent exister. نزيدو وصلنا دابا ل 5 B 5C. Reproduire et compléter le tableau suivant, on précisera de la quatrième colonne si n est symétrique ou antisymétrique. Ok, donc on a n, donc on a déjà les énergies. Donc فاش كتكون n est égal à 1. Ok, شنو قلنا l'énergie En ou la E1, donc on a le fondamental. Quand on regarde l'expression de l'énergie, donc سميتها هي E1, n est égal à 1 paire, donc شنو هي la fonction d'onde. donc on a بإمكانكم تحسبوا l'énergie حيت قلنا En هي h هي n au carré p au carré قلنا h bar au carré مقسومة على 2m L au carré. Donc هذه هي l'expression ديال l'énergie اللي حسبناها en général. donc بإمكانكم تحسبوا E1 يعني تعوض n 1. وشنو هي la fonction d'onde qui correspond هي psi 1 de x تعوض n. psi 1 de x شنو هي la fonction d'onde غتكون هذه symétrique ولا anti symétrique. هاد فين كاينه paire ولا impair. donc bien sûr غادي نخدم بهاد anti symétrique اولا symétrique. حيت الكوسينوس شي حاجه symétrique. donc يعني شي حاجه symétrique. C'est bon? Et là, si n est égal à 2, donc l'énergie qui correspond à E2, la fonction d'onde est psi 2. psi 2, on va faire sinus. Sinus, c'est anti-symétrique. Ok? Bien sûr, on dit symétrique ou antisymétrique. Donc, symétrique est tout simplement la fonction d'onde liée à paire. Donc, on a dit que n. Ok, هاد n راه لداخل انا كنشوف لا فونكسيون دوند. لا فونكسيون دوند كي دايره ديالي فيها الكوسينوس. دونك الكوسينوس كيفاش كيكون بير. دونك هنا قيدو اونتر بارونتيز. شنو كنقصد بسيميتريك يعني اون فونكسيون دوند ماشي n اون فونكسيون دوند quel que soit n bien sûr une fonction d'onde مالها بير. و antisymétrique هي فاش يكون عندك لا فونكسيون دوند امبير. Donc la fonction d'onde paire ou le cosinus, c'est faire x, ou la fonction d'onde impaire peut être faire sinus de ax, quel que soit a, bien sûr. Ok? Donc en fait, anti-symétrique, ou c'est une fonction d'onde liée symétrique. Ok, donc comme ça c'est beau, donc on a E2, on a E1, on a E3, on a E4. هنا قلنا بسي 1 بسي 2 بسي 3 بسي 4. قلنا فاش كتكون n بير كتعطيني اون فونكسيون سيميتريك. دونك هنا كتكون عندي سيميتريك وهنايا سيميتريك وهنا كتكون انتي سيميتريك وهنايا انتي سيميتريك. اوكي دونك هنا ما طلبوش مني شي حاجه. شنو باقي لي هنايا لا ريبريزونطي لي كور بسي n بي الموديل ديال بسي n au carré pour n. دونك انا شويه مرونه. Donc la représentation de la fonction sinus ou cosinus. Donc il a vraiment représenté le cosinus et sinus. Donc elle a représenté psi 1, psi 2, psi 3, psi 4. Ok? Donc psi 1 elle est symétrique, elle a le cosinus. Donc je n'ai psi 1 de x. Il y a des n de 1, donc elle dit racine 2 sur L cosinus ديال px sur R. C'est l'ensemble de la fonction هذه. شنو هي psi 2 de x. donc هنا عندي n elle est paire, donc كنخدم بلا fonction sinus. donc هنايا n px donc كتجيني جوج على l. ok donc جوج px على l. و psi 3 de x شنو هي racine 2 sur l
غنخدم بالكوسينوس عاوتاني 3 بي اكس sur L. وخصني نرسم بسي 4 de x اللي هي racine 2 sur L sinus 4 p x sur L. اوكي دونك هاد لي فونكسيون خصني نرسمهم. دونك كتعرفوا ترسموا الكوسينوس وكتعرفوا ترسموا السينوس. دونك نديرو الاولى. دونك بالنسبه للكوسينوس الا بغيت نرسم الكوسينوس ديالي اونتر موان ال سور 2. دونك هنا كنشوف بان الكوسينوس كينعادم. دونك هنا الا خدمتي غنخدم غير اونتر موان ال سور 2 بلس ال سور 2. اوكي دونك بالنسبه للكوسينوس فوقاش كينعادم. دونك خصك تعرف فوقاش كينعادم. دونك كوسينوس اكس ايكال 0. دونك هنايا الكوسينوس ديال 0 كيكون كيساوي راسين 2 سور ال. دونك هنا عندي راسين 2 سور ال. دونك هنا كيكون ماكسيموم. اوكي دونك غتكون شي حاجه دايره بحال هكا. اوكي هبط لهنا وكيكمل. وبيان سور غتبين بان في بلس ال سور 2 موان 1 سور 2 تيكال 0. دونك هادي بالنسبه لبسي 1. الا بغينا نرسمو اون اوتر فونكسيون مثلا بسي 2. دونك بسي 2 سينوس. دونك سينوس كنعرفو فين كينعادم بالنسبه ل x ايكال 0 كيكون هنايا نول. دونك هنا الي نول هنايا الي نول هنايا الي نول. اوكي وفوقاش كيكون ماكسيموم. كيكون ماكسيموم سينوس في بي سور 2 فاش يكون هادشي كامل كيساوي بي سور 2. اوكي يعني فاش تكون 2 P sur L fois X est égal à P sur 2. Ça veut dire, P ou P ça veut dire que X est égal à 2 L sur 4. Il y a L sur 4 كينعدم. يعني كينعدم ليا اولا كيكون ماكسيموم في ال سور 4. ال سور 4 هي هادي بيان سور غادي يكون حتى في موان ال سور 4. دونك الماكسيموم كيكون هنايا في هاد لي بوين هادو وفي هاد البوين واحد البوين هنايا. يعني باش دوز من هاد لي بوين هادا خصك دير شي حاجه بحال هكا او العكس. نورمالمون في موان ال سور 2 جو بونس كيكون كيساوي ناقص كيكون مينيموم ماشي ماكسيموم اكستريموم. دونك مينيموم غيكون شي حاجه بحال هكا. هنا فين كيكون مينيموم في هاد موان ال سور 4 وهنايا كيكون ماكسيموم بلس ال سور 4 ويهبط للزيرو عاوتاني. دونك هادي هي سي 2 دو اكس. سي 3 دونك الا بغيت ترسم عاوتاني الكوسينوس دونك تحاول تعرف فين كينعدم. دونك بالنسبه للكوسينوس هذا فوقاش غادي ينعدم. قلنا هي فاش كيكون الكوسينوس هادشي اللي داخل الكوسينوس ايكال بي سور 2. يعني سافو فاش كتكون 3 بي سور 2 فوا اكس ايكال بي سور 2. اوكي 3 بي سور ال هادي 3 بي سور ال سي بون. يعني هاد بي تمشيك مع هاد بي غتبقى لك اكس ايكال ال سور 6. اوكي دونك لا فونكسيون كتنعدم في ال سور 6. دونك هنا عندي ال سور 3 ال سور 4. دونك هذا خصك تقسمو ال سور 2 تزيد تقسم على 3 باش تعطيك ال سور 6. دونك هنا فين كاينه ال سور 6. دونك غتحاول ترسمها غير بالنسبه لهاد لابارتي اونتر 0 و ال سور 2. بما ان لا فونكسيون ديالي الي سيميتريك ترسم السيميتريك ديالو في لا ريجيون الثانيه. اوكي دونك انت ترسم غير في هاد لا ريجيون هادي ابري طبق لا باريتي باش تحسب باش تخرج في لا ريجيون الثانيه. غتصوب غير في هاد لا ريجيون سي بون. دونك هنا تكون شويه براتيك باش منضيعش الوقت بزاف. صوب في هاد لا ريجيون بما ان لا فونكسيون بير كنعرف بان لا فونكسيون بير كدير السيميتريك ديالها بارابور. اوكي دونك هنايا ال سور 6 يعني غادي تنعدم. خصك تخرج فين فوقاش كتكون ماكسيموم. دونك كتكون توجور ماكسيموم في الزيرو. دونك الا كانت اكس ايكال 0 الكوسينوس ديال 0 هو 1. دونك كتجيني راسين 2 سور ال. دونك هنايا خصو يدوز من هنايا ويهبط لتحت. اوكي وهنا عندي واحد. دونك غنرسم دابا غير من هنا نرسم غير في هاد لا ريجيون. قلنا كينعدم هنايا ال سور 6 في 2 ال سور 6 دايا كينعدم حتى في 2 ال سور 6 وكيرجع عاوتاني للزيرو هنا. دونك هادي هي ال سور 3 ولا 2 ال سور 6.
اوكي وابري كما قلنا بما ان لا فونكسيون الي بير غترسم السيميتريك ديالها هنايا هكا وتجي لهنا اوكي دونك هادشي مقربق مي نتوما عطيوش الوقت اوكي دونك نزيد نكمل لي فالور ديالي خلاص الا بغيت ترسم الموديل او كاري حيت من بعد يقول لي حسب لي رسم لي حتى الموديل او كاري دونك الموديل او كاري بحال غير كتقلب دونك خلاص الا شديتي دونك نعطيكم غير اون ايدي على الكوسينوس دونك الكوسينوس قلنا هذه هي الشيما ديالو قلنا اونتر موان ال سور 2 ال سور 2 هذا هو الكوسينوس اللي حسبت في الاول داير بحال هكا الا شديتيها درتي له الموديل او كاري هنايا بيان سور راسين 2 سور ال هو الماكسيموم دونك غادي يولي لك 2 سور ال هو الماكسيموم دونك هذه هي دونك هنايا خصك دير هنايا يطلع حتى ل 2 سور ال شي حاجه بحال هكا دونك هذا هو الموديل ديال بسي 1 او كاري هذا هو بسي 1 هذا هو بسي 1 او كاري يعني غادي تزيد تكبر الا دزتي الفونكسيون دون الثانيه دونك فونكسيون دون الثانيه هي اللي انتريسون قلنا فيها السينوس قلنا داير شي حاجه بحال هكا كيهبط من هنا واحد المينيموم كيطلع لواحد الماكسيموم هنايا وعاود كيرجع الا بغيت ترسم الموديل او كاري دونك شنو هو الموديل او كاري ديال شي حاجه بحال هكا هي شي حاجه دايره بحال هكا اوكي كترسم العكس ديالو هي شي حاجه او كاري والموديل ديال هذا او كاري حتى هو نيت شي حاجه بحال هكا اوكي دونك هذا هو الموديل او كاري دونك هذا هو الموديل او كاري ديال اون فونكسيون يعني ما كيبقاش عندك لي فالور بوزيتيف الا كانت شي حاجه بوزيتيف كترد نيجاتيف كترد بوزيتيف اوكي ندوزو حتى لو كا الثالثه هي دونك نحاول نصوبوها لو كا الثالثه قلنا عندي في موان ال سور اكس دونك شي حاجه دايره بحال هكا هنايا عاوتاني سيميتريك حتى لهنا دونك الا بغيت ترسم الاو كاري ديال هادشي بيان سور هاد النيجاتيف غادي تولي شي حاجه بحال هكا اوكي هادي غادي يبقى شي حاجه بحال هكا وهادي النيجاتيف غتولي حتى هي شي حاجه بحال هكا اوكي دونك هكا كنرسم لي فونكسيون دوند ديالي ou le au carré d'une fonction quelconque en général. Yalla. Donc, sauvons donner en justifiant le degré de dégénérescence de En. C'est le degré de dégénérescence. Ok. Donc, je le degré de dégénérescence. Il y a des fonctions qui atteignent la valeur de l'énergie. Ok, donc là j'ai l'expression de l'énergie. Donc là j'ai l'expression de l'énergie. Je nous donne En est égal à H bar au carré sur 2m L N au carré. Il y a P au carré. Donc on a un P au carré H bar au carré à la 2m هنايا يعتبر واحد ا شنو كنا خرجنا بالنسبه للانرجي ان او كاري بي او كاري اش بار او كاري على دوزيام ال او كاري هنا دوزيام ال او كاري اوكي دونك هنا كتلاحظ بان ما كايناش شي فونكسيون دونت حيت الا كانت ان تيغال 1 شنو قلنا الانرجي كتكون هي او شنو هي لا فونكسيون دونت اللي كتعطيني او هي بسي 1 ما كاينش شي فونكسيون دونت وحده اخرى اللي كتعطيك نفس الانرجي نفس القضيه بالنسبه للستيل او 2 ان تيغال 2 غتلقى غير فونكسيون دوند وحده بسي 2 اللي كتعطيني هاد الانرجي هادي اكسيتيرا دونك هنا كنقول بان لي فالور سون نون ديجينيري اوكي دونك هادي غير ملاحظه اوكي دونك اشاك فالور بروب كتقول بان اشاك فالور بروب دونك شنو معنى نون ديجينيري قلنا اشاك فالور بروب de En bien sûr هنا كنهضر على l'énergie correspond une seule valeur ou une seule fonction d'onde.
سي بون. دونك في هاد الحاله كنقول بانها الي نون ديجينيري ولا الديغري ديجينيراسيون سي ايكال ا 1. اوكي دونك هنا غادي ندخل شويه لي بوستولا. avec f ديال لي f avec إلا خديتي x fois psi n est égal قلنا هي psi n de x. دونك هكا كنلقى لا فونكسيون لونغ كندير لا بروجيكسيون. vérifie que psi i scalaire psi g. donc خصني vérifier l'orthogonalisation psi i psi g est égal à gamma ig. ok pour ig هي 1 2 3 4. Il est utile de considérer l'intervalle d'intégration et la parité des fonctions pour limiter la longueur de calcul. Donc, on a des astuces parce qu'il y a le cosinus مع cosinus, sinus مع sinus, etc. etc. Donc, on va les astuces. شنو غادي تجيني؟ donc إلا خديتي bien sûr هنا خصني ندرس الحالات. déjà montré بأن il est orthogonal. donc يعني psi i scalaire psi i est égal à 1 هي باش خرجنا les constantes de normalisation. دابا إلا بغيتي psi i scalaire psi g. donc شنو كنعرف par définition ديال psi i scalaire psi g. donc شنو هي؟ هنا عندي moins l sur 2 plus l sur 2 psi étoile i scalaire psi g d de x. ok donc هنا خصك تدرس الحالات إلا كانت i و g pair. ok donc إلا كانت i g pair شنو غادي تجيك psi i psi g. إلا كان بجوج بهم pair غادي تكون sinus. donc تجيك واحد 2 sur l حيت عندنا تجيني a fois a هي a au carré 2 sur l entre moins l sur 2 l sur 2 sinus par exemple ديال i p x sur l fois sinus ديال g p x sur l dx. ok donc هاد l'intégrale راه ديجا كما قلت لكم عطيني هنا واحد السينوس ديال فاش يكون عندك السينوس ديال m p sur l والسينوس ديال n p sur l. donc هذا هو لا فالور ديال الانتيغرال بلا ما تحسبوه هو هادشي كامل كدير i ناقص g plus i على g plus i. c'est bon. donc إلا درنا لا فورمولير دونك كنحاول نابليكيو. دونك إلا درتي لا فورمولير غتجيك هي 2 sur l ياك قلنا 2 sur. اوكي هنا بيان سور بامكاني نزيد نطبق لا بروبريتي حيت هذه اون فونكسيون اللي هي امبير فوا اون فونكسيون امبير البرودوي ديالهم كيعطيني اون فونكسيون اللي هي بير. دونك هنا بامكاني نخدم لا فورمول. دونك 2 sur l l'intégrale entre 0 et l sur 2 sinus ديال i px sur l sinus ديال g px sur l dx. اوكي حيت هنا لي فورمولير اللي عطاني لي اونتر 0 و ال سور 2 دونك ضروري خصني نخدم هاد لا فورمول عاد ندوز و جوج فوا جوج هي 4 sur ال. اوكي دونك شنو قلنا سينوس فوا سينوس. دونك فين هي لانتيغرال سينوس فوا سينوس هو ال. دونك نخلي هاد 4 sur ال قلنا هادي هو L sur 4pi sur 2pi fois sinus ديال I sinus ديال M moins I ou I moins G. donc sinus ديال I moins G fois pi sur 2 مقسوم على I moins G ياك ناقص sinus ديال i plus sur 2 sur pi sur 2 على i plus g. ok دونك هذه هي لا فورمول. هنا ال تخزن لي مع ال واحد جوج هنايا تجيني جوج على بي وهنا تبقى ليا هادشي كامل اللي عندي هنايا. اوكي دونك هادشي خصني نبينو هو لو سامبول ديال كرونيكال. سافو دير الا كانت i تيكالا جي خصني نلقاها تيكالا واحد نفيريفيو. الا كانت i تيكالا جي شنو تجيك؟ تجيك 2 sur p sinus ديال 0 بلاتي هنا تجيني i moins g
لا هادي لو كا ديال اي تيغال جي خصني ندرسها بوحديتها. دونك كنشوف اي ديفيرون دو جي. اوكي دونك الا خديتي اي ديفيرون وي هنا ما يمكنلك كيما قلت لك تعوض اي تيغال جي وتستعمل هاد لا فورمول حيت هنا تجيك لانفيني. دونك شنو غادي دير؟ خصك تعاود ترجع لهنا وتعوض اي بجي. دونك كتجيك السينوس ديال بي اكس على ال، السينوس ديال بي اكس على ال اللي هي السينوس او كاري، وتانتيغري تلقاها هي واحد. اوكي دونك فاش انتيغري هادشي تعطيك واحد. دونك بور اي تيغال جي ديجا دومونطرينا هي واحد. دونك هي البوان ديبار، حيت في الاول قلت لكم بان لا فونكسيون دوند الي نورمي. يعني فاش كتكون اي تيغال جي تجيك هنايا بحال اللي عندك بسي ايطوال اي فوا بسي اي اللي هي الموديل او كاري ديال الاي. دونك هي ديال لا فونكسيون دوند الاولى باش نطالب. دونك راه عندي لا نورماليزاسيون. اوكي دابا الا كانت اي ديفيرون دو جي، هذا هو الحل اللي كيهمني، واش هي تيغال زيرو. خلاص ça veut dire quoi اي ديفيرون دو جي؟ اوكي خلاص كنعرف بان بجوج بهم اي سون بير ياك. وي حيت قلنا اي و جي بير. الا درتي لا ديفيرونس ديالهم باغ اكزومبل اي موان جي حتى هي غادي تكون بير، و اي بلس جي حتى هي غادي تكون حتى هي بير دو زين. اوكي دونك الا عوضتي هنايا بدو زين وهنايا بدو زين تجيك دو تمشيك مع دو تجيك السينوس ديال ان بي. كنعرف بان السينوس ديال واحد ان فوا بي، واحد لونتي فوا بي تكون هو الزيرو. اوكي دونك غطيح بان سي اي سكالار سي جي تيكال زيرو. اوكي دونك غادي طيح في هاد لا ريلاسيون دورتوغوناليزاسيون. يعني فاش كتكون عندك سي اي سكالار سي جي est égal à gamma ij, ça veut dire est égal à 1 إلا كانت i est égal à g est égal à 0 إلا كانت i différent de g. اوكي دونك هذا هو لاسوس باش كنحل هادي. بالنسبه للكوسينوس يعني إلا كانت i g بير ان بير i و g ان بير دونك خصني ندرس عاوتاني الحالات. خلاص كنخدم على بالكوسينوس دونك كنطبق لا فورمول. دونك بسي i سكالار بسي g هي عاوتاني 2 sur L entre moins L sur 2. دونك هنايا soit ديرو زير L sur 2 ضربو هنايا في جوج باش تجي 4 sur L. هنا عاوتاني الكوسينوس ديال اي بي قلنا بي اكس. دونك اي بي اكس معليش هاد اي راه ماشي الاخر ديال كان بامكاني نخدم بي ولا ام ولا ان وشي حاجه وشي ام. اوكي دونك هنا اي راه ماشي هذا راه اي راه انديس. اوكي اي راه دي زانديس. اوكي دونك غادي تجيك طيح في هاد لا فورمول هادي غتعوض هنا عاوتاني لا فورمول بلا فالور ديالها وغادي تبين بان فاش كتكون اي و جي بجوج بهم ان بير. اوكي وكنعرف بان الا كان عندك جوج ديال ان بير الا درتي لا ديفيرونس ديالهم دونك الا كانت اي و جي ان بير مثلا خذ 3 و 5 كتعطيني توجور شي حاجه اللي هي بير. يعني اي بلس جي غادي تكون بير و اي موان جي حتى هي غادي تكون بير. اوكي دونك حتى هي يمكن لك تعوضها بواحد دوزين، يمكن لك تعوضها بواحد دوزين. هنا في لا فورمول كتبان لك بان حتى هذا غادي يتنعدم حيت تجيك شي حاجه دوزين فوا بي سور 2 اللي هي ان فوا بي. ان فوا بي سين ديال ان فوا بي تيغال زيرو. دونك هنا تيغال زيرو دونك كتبقى لك تيغال هادشي كامل تيغال غاما اي جي. سي بون. دونك هنايا ديرو غير بالاعداد باش تريزونيو. الا كانت اي مثلا بير و جي ان بير دونك هنايا خصك تخدم بالكوسينوس والسينوس بجوج بيهم. دونك الا كانت اي دونك لانتيغرال دونك عشان تكتب سي اي سي جي قلنا هي 2 sur L entre moins L sur 2. هنا غادي تجيك الكوسينوس حيت قلنا الا كان اي بير كنخدم بالكوسينوس ديال اي فوا بي اكس sur L و جي قلنا ان بير هنا خصني ندير السينوس ديال جي بي اكس sur L دي اكس. هنا عاوتاني تحول من 0 ل L sur 2 وتضرب في 2 هنايا و السينوس ديال في الكوسينوس او الكوسينوس في السينوس حتى هي تكون معطيه. ها هي الكوسينوس في الكوسينوس. هنا عطاني اكس ما عطانيش. اوكي دونك هنايا هادي راه باينه تيغال زيرو بويسك ما عطاهاليش. علاش؟ حيت هادي شي فونكسيون اللي هي ان بير
ياك دالة فرديه وهذه دالة زوجيه. البرودوي دالة فرديه في دالة زوجيه كيعطيني شي حاجه اللي هي امبير. وشنو قلت لكم في لي بروبريتي ديال لي زانتيغرال؟ لانتيغرال ديال اون فونكسيون امبير غتعطيني زيرو. اوكي، نفس القضيه بالنسبه الا كانت عاوتاني العكس، يعني الا كانت جي هي اللي بير، ديال الحاله اللي باقيه جي بير و اي امبير، حتى هي غادي تعطيك زيرو حيت البرودوي يعطيك زيرو. اوكي، دونك هنا غادي تستعملوا غير لي بروبريتي اللي كتعرفوا ديال لي زانتيغرال. اوكي، دونك مازال التمرين طويل، بروبليم نيت. ماذا غادي نحتاجو؟ مازال ندير لي بروبريتي، نحسب لا فالور مويان. اوكي، d'accord, donc دابا بينت l'orthogonalisation. ندوز دابا عطاني 6، عطاني في دو زيرو à l'instant initial. قال لي هي C1 بC1 اوكي زائد C2 بC2 زائد واحد الكوفيسيون C3 بC3 زائد C4 بC4. اوكي، quelle est la probabilité؟ d'abord خصني نخرج les probabilités. Lorsqu'on mesure une énergie de la particule à une valeur inférieure, donc هنا كنقلب على la probabilité pour trouver une énergie pour que n soit inférieur à quoi? Inférieur à 3p au carré n au carré على m l au carré. donc 3p au carré l au carré فين كنا شفناها. donc خصني نعرف هاد l'énergie correspond à quelle valeur de n. هاد 3p au carré n au carré فوقاش كتكون كتساوي. دونك حنا شنو كنعرف؟ لينيرجي. دونك فاش حسبنا E1 يعني نرجع نابليكي غير لا فورمول E1 فين هي لي زينيرجي اللي حسبنا هاد لينيرجي اللي. دونك فاش كتكون n est égal à 1 كتكون هي p au carré h bar au carré على دوزيام l au carré. p au carré h bar au carré على دوزيام l au carré. اوكي، n est égal à 2 فاش كتكون e est égal à 2 دونك غادي نعوض n بجوج دونك كتجيني n au carré هي 4 p au carré h bar au carré على دوزيام l au carré. اوكي، دونك هنا كنلاحظ بانني فت هاد لا فالور، يعني هاد الانرجي هادي اللي عطاني هنايا، هاد الانرجي هادي اللي عطاني هنايا هادي اون فيت راه مالها محصوره اونتر او1 و 2. يعني هاد الانرجي اللي هي 3 p au carré n au carré m l au carré راه محصوره ما بين E1 و E2. يعني شنو هي الانرجي الوحيده اللي انفيريور لهادي؟ شنو هي الانرجي الوحيده اللي بوسيبل اللي خصها تكون انفيريور لهادي؟ دونك هادي راه بحال الا قال لك حسب لي لا probabilité de trouver E1 tout simplement. C'est bon؟ اولا هنا جو بونس راني غلطت. دونك هنايا راه عندي 4 على 2. ما ننساش بان هنا عطاني 3 بي او كاري ان او كاري. دونك هنا 4 على 2 هي 2 بي او كاري اش بار او كاري على دوزيام على ام ال او كاري. دونك حتى او 2 راه توجور انفيريور لهاد 3 بي. دونك خصني نزيد نحسب او 3. دونك هنايا الانرجي راه محصوراش اونتر او 2 و 1 حيت او 2 راه صغيره من 3 بي او كاري. دونك نزيد نحسب او 3. دونك او 3 قلنا هي 9 بي او كاري h bar au carré على دوزيام l au carré. دونك في هذه الحاله او 3 راه سوبيريور لهاد لا فالور هادي لهاد 3 بي او كاري ان او كاري على ام ال او كاري حيت 9 على 3 راه كبر من 3. اوكي، دونك هاد الانرجي هادي اللي عطاني هنايا مالها شنو يمكن لي نقول؟ راه محصوره اونتر E2 و E3. يعني باش نلقى اون انرجي انفيريور، الا سولتك على شنو هما لي زينيرجي انفيريور لهاد او هادي كاينه E2. ما ننساش بان راه عندي واحد E1 هنايا حيت هي انفيريور. اوكي، دونك هاد لا probabilité باش تكون لينيرجي انفيريور à 3 p au carré
n au carré à la ml au carré. Alors, il y a en fait la probabilité de trouver E2 زائد la probabilité de trouver E1 حيت هما بجوج بهم لي inférieur ما كاينش شي énergie وحده اخرى inférieur من غير E2 E1 وشنو هي la probabilité de trouver E2 شنو قلنا لا فونكسيون دونك اللي كتعطيني E2 E2 عطاتها ليا هي هذيك بسي 2 دونك كندير فين هي بسي 2 هذه اللي عطاني في لا فونكسيون دونك هي بسي 2 فوا في 0 au carré حيت كنضربها بوستولا كنخدم بوستولا وشنو هي الانرجي اللي كتعطيني او 1 هي بسي 1 دونك زائد بسي 1 في 0 au carré شنو هو بسي 1 لو كوفيسيون اللي قدامها هو الموديل ديال سي 1 au carré زائد الموديل ديال سي 2 au carré دونك هذه هي لا probabilité de trouver une énergie inférieure لهاد 3p au carré n au carré ml au carré اوكي دونك هنا غير باش تفهموا هاد الهضره هادي هذا راه تو سامبلومون كتعني شنو هي لا بروبابيليتي باش تلقى اون انرجي انفيريور ا 3 بي لهاديك لا فالور اللي عطاني كنمشي كنقلب على شنو هما لي زينيرجي بوسيبل انفيريور لهاديك لا فالور دونك كتكون هي لا سوم ديالهم سي بون دونك ما عرفتش واش كاين شي كيسيون واحده اخرى هنا غادي تعوضوا سي 1 و سي 2 ب 1 sur 10 تجيك 1 sur 10 زائد 1 sur 10 هي 2 sur 10 سي بون دونك هنا لا بروبابيليتي تعطيك 1 sur 5. D'accord. On montre que la probabilité d'un système, donc on a les calculs, on montre que la probabilité d'un système quantique d'effectuer une transition entre des états décrite par les fonctions d'onde psi 1. Donc on a bien la question deuxième. Position dans la base, tataché. Donc on a les questions mais je pense نوقفوا حتى هنايا حيت الا فهمنا غير هاد لي كيسيون مثلا باغ اكزومبل دونك باش نرجع لهاد الا قال لي كاين لا probabilité مثلا دو trouver E3 l'énergie E3 O3 ça veut dire n est égal à 3 دونك شنو كنمشي n est égal à 3 correspond à psi 3 وكنحسب هاد psi 3 fois phi 0 كنطبق البوستولا au carré ok. Bien sûr, après, quand tu vérifies que la somme de toutes les probabilités est égale à 1. Ok. Donc, on va نوقفوا هنايا. خلاص هنايا خصكم تعرفوا تحسبوا لا فالور موين لي كار كوادراتيك. après خصكم تجبدوا لا ماتريس AX دونك هنا شويه مرونه. دونك حنا ايفيتيو هادشي وندخلوا لهذا. دونك هذا ان بوتونسييل اون اسكاليي. دونك الا بغينا نرسمو هاد البوتونسييل اون اسكاليي هو شي حاجه دايره بحال هكا. دونك اول حاجه غادي نرسمو هو البوتونسييل و ابري غادي نعاودو نرجعو نحلو. دونك قلنا في اكس الا كانت اكس انفيريور ا 0 دونك هنا الى انفيني ناقص 4 في 0 دونك هنا سميتها دو في 0 2 في 0 3 في 0 هنا عندي ناقص 4 في 0 entre x et a دونك هنا عندي a est égal à ناقص في 0 فهاد هنايا دونك كيكون شي حاجه دايره بحال هكا بحال شي سلم و est égal à 0 entre x 3a دونك هنا 2a هنا كاينه 3a دونك هنايا غادي نمشي حتى لهنا و في 3a يولي 0 دونك يولي شي حاجه بحال هكا. دونك هنا هذا هو لو بوتونسييل ديالي دونك هو هذا. دونك حتى هنايا تابليكو عندك دي ريجيون دونك عندك لا ريجيون 1 عندك لا ريجيون 2 وعندك لا ريجيون 3 اوكي. دونك كتحاول تيتودي تابليكي لي كوسي ديال شرودينغر فهاد لا ريجيون. دونك غنصوبو هذا فيه غير كيسيون وحده مي خصو الحساب. دونك الا سولتك على لي كوسي ديال شرودينغر اون جينيرال قلنا هي بسي بريم de x plus 2m à la h bar carré e fois psi x. On est e moins v bien sûr en général, e moins v fois psi x est égal à 0. Donc à dire l'équation de Schrödinger stationnaire. Ok. Là بغيت نخرج les fonctions d'onde في chaque région. Donc chaque région نبدا بلا région 1.
Donc la région 1, la fonction est égale à 0, donc on va dire que donc la région 1 a généré psi prime de x plus deuxième à la h bar carré e. Je le potentiel là هو moins 4v0, donc j'ai une plus 4v0, psi de x est égal à 0. Ok, donc j'ai gagné l'énergie. Ok, donc on a insisté à quelles conditions. Ok, donc E est égal à moins V0. L'énergie totale de la particule est égale à moins V0. Donc on a le type moins V0, on dit que deuxième à la h bar carré 3V0 psi de x. On a psi prime de x est égal à 0. Donc on a une chose positive, donc on a k au carré. Psi de x, on a psi prime de x est égal à 0. Ok. Donc les solutions qu'on a formées, psi de x, 1 de x, il y a a exponentielle kx plus b exponentielle ناقص ikx. On a distinguer les cas, et c'est qu'on divise les cas avec k1. K1 il y a deuxième, voilà k1 au carré, il y a deuxième la h bar au carré fois 3v0. C'est bon? Ou la 6mv0 à la dèche. On douce d'abord la région 2, donc la région 2. Donc là il y a la fonction là. La région 2, ça y est, on va appliquer l'équation de Schrödinger, psi prime 2 de x plus deuxième à la h bar au carré. La région 2, E هو ناقص v0, ou la région 2, le potentiel qui s'appelle v0. Ok, donc je dis que psi 2 prime de x est égal à 0, donc psi prime de x est égal à 0. Donc elle est que la psi prime 1 de x est une constante. Ok, ou là سولتك على psi de x تعاود intégrer une constante تعطيك هي واحد ax plus une autre constante b. Ok, après خصني نحدد دوك b او b les conditions et limites. Donc هنا عطاتني la fonction d'onde شي حاجه كتشبه une droite. Ok, في la région 2. شنو بقات ليا في la région 3. Donc la région 3 قلنا deuxième à la h bar au carré. L'énergie de la particule est ناقص v0. La région 3 le potentiel il est nul, donc si 3x est égal à 0. هنا كنلاحظ بان عندي شي حاجه نيجاتيف، دونك كتجيني ناقص deuxième على h bar carré fois v0 si 3x est égal à 0. وهذه خصني نسيبوزيها هي الفا او كاري، دونك هذه هي الفا او كاري، دونك كتجيني لا فونكسيون كتكتب على هذا الشكل او ليكواسيون كتكتب على هذا الشكل. وهذه كنعرف لي سوليسيون ديالها. دونك فاش كيكون عندي موان الفا او كاري قلنا سي نوت ايفانيسونت، نسميها قلنا دونك غادي نسميها سي دي، حيت سمينا الاولى سي دي غادي نسميها او اف. دونك او اكسبونونسيال الفا اكس بلس اف اكسبونونسيال ناقص الفا اكس، هذه في لا ريجيون 3. اوكي، بالنسبه لي كونديسيون او ليميت، دونك غادي نرجع هنايا بيان سور غادي نشوف واش بورني، دونك هادي خصني ندرس لي بورن. بالنسبه لي بورن ديال هادي فاش كتمشي، حيت هنايا في لا ريجيون 3 عندي اكس كتفاري ما بين 3 ا حتى لانفيني، ياك يعني اكس بامكانه يكون كيساوي لانفيني. دونك في اكس ايتيغال لانفيني، هاد الفا اكس غادي يكون il va diverger، باغ كونطخ هذا il va converger. دونك هنا بامكاني شوازيغ او خصها تكون ايتيغال ا 0 d'après كونديسيون ديال بورني باش تكون بورني. اوكي، دونك انت خرجتي او من هنا. هنايا بامكانك دونك فهاد لا ريجيون هادي، دونك باش نعطيكم لي زيدي، فهاد لا ريجيون هنا بامكانك تخدم لا كونتينيتي. هنا عندي لا فونكسيون دوند اي نول في الزيرو، ça veut dire que 0 est égal à psi 1 de 0، يعني a plus b est égal à 0. ça veut dire que a est égal à moins b. donc إلا عوضتي هنايا a moins b تعطيك بسي هي a في واحد سينوس، دونك جوج a i sinus kx ولا k1x. اوكي،
دونك هذه هي لا فونكسيون. دونك في لا ريجيون تكون كتكتب على شكل سينوس. اوكي. بالنسبه لا ريجيون الثانيه هنايا بامكانك تخدموا لا كونتينيتي تاعنا في هذا البوان ا اونتر بسي 2 اونتر بسي 1 وتخرجوا شي كونستانت. سي بون. دونك هادشي جو بونس اللي كاين في هاد لا بارتي هادي، يعني مكاينش شي حاجه اللي هي معقده. بيان سور غادي يكون عندك لي كونديسيون او ليميت في ا وفي 3 ا وفي 0. دونك هنايا خصك تابليكي لي كونديسيون ليميت في هاد 3 بوان هادو. اوكي باش تلقى لي زوتر كونستانت وصافي. دونك هادشي اللي كاين في هاد لابارتي هادي. دونك هكا كنخرج لي سوليسيون ديال ليكواسيون ديال شرودنجر فاش كيعطيني واحد السلم اسكالي فيه 3 ديال لا ريجيون ولا 4 ديال لا ريجيون الا اعتبرنا حتى لا زون انتردي. ابري غادي تخرجوا بيان سور لي زيكواسيون كي فيريفي هاد لي كونستانت هادو. اوكي. دونك هادشي اللي كاين. لا بارتي الثانيه غادي نشوفوا شي اكزرسيس ديال البوتونسييل يكون فيه لا فونكسيون دلتا.